اهلا وسهلا المتتبعات الغاليات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى من الله في هذا الفيديو نلقاكم في احسن الاحوال، نتوما والعائله ديالكم الكبيره والصغيره. اليوم ان شاء الله البنات غادي نحضر معكم واحد جوج مركزات، مركز ديال البرتقال، مركز ديال الليمون الحامض. كما كتعرفوا كنحتاجوهم بزاف طيله السنه ومن غير رمضان، وخصوصا في الصيف كما كتعرفوا كنحتاجو نشربوا شي حاجه بارده ومنعشه، وكذلك كنحتاجهم حتى في شهر رمضان المبارك. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم كما قلت لكم جوج مركزات، مركز الليمون الحامض ومركز ديال البرتقال، مع بعض الانواع ديال العصائر حتى هما اللي نقدروا نصايبوهم بهاد المركزات. اول حاجه البنات هنا خديت كما كتشوفوا 2 كيلو ديال البرتقال و2 كيلو ديال الحامض. هنا خديت واحد مهم الليمون الحامض راه ديجا غسلتهم وخليتهم حتى نشفوا. هنا خديت واحد الحكاكه رقيقه كما كتشوفوا، وغادي ندوز نحك هذاك البرتقال. غنحك وما نحاولوا البنات ما توصلوش لديك القشره البيضاء، يعني غير هذيك القشره الفوقانيه ديك البرتقاليه، ما تنزلوش البيضاء باش ما يجيكمش المركز ديالكم امار. هنا البنات كما كتشوفوا ها هو من بعد ما خديت ديك القشره صافي. هنايا البنات غناخذ 1 الكيلو ديال السكر سنيده، يعني في كل كيلو ديال البرتقال فيه نص كيلو ديال السنيده. عندي انايا هنايا 2 كيلو ديال البرتقال، درت ليه كيلو ديال السكر سنيده. صافي غندوز نبسبسو ضروري بحال هكا البنات باش هذيك السنيده تاخد مزيان هذاك المذاق ديال وداك العطور الزيتيه ديال البرتقال. صافي وغادي نخليها على جنب وندوز نعصر البرتقال ديالي. هنا البنات خديت البرتقال هو كما كتشوفوا قطعته بحال هكا. صافي غندوز نديروه فين غادي نعصرو باش ناخد العصير ديالو. انا هنايا عندي داك العصاره اليدويه. صافي غادي نعصر البرتقال ديالي كما كتشوفوا. وانا كنعصر البنات ولا كانت شي حاجه بحال هكا ديال داك العصف دوك العظيمات حاولوا انكم تحيدوهم. انا هنا واخا هكاك البنات هاد البرتقال واخا هكاك ما لقيتش فيه العظيمات بزاف، لقيتها شويه انا غنحيدهم، ولكن هذاك كما كتشوفوا هذا اللي الفوق حتى هو غنحتفظ به. صافي داك العصير ديالي غنخويه على هذاك السكر السنيده وداك القشره ديال البرتقال وصافي، وغادي نحرك مزيان البنات ونخليه على جنب، وكل شويه غادي نبقى نحرك فيه حتى تذوب هذيك السكر سنيده تماما البنات. وهنا خديت هذاك الحامض كما كتشوفوا حتى هو بنفس الطريقه البنات في الحكاكه الرقيقه. غادي نحكو بحال هكا. حاولوا كما قلت لكم وكنأكد عليها، حاولوا انكم هذيك القشره البيضاء ما توصلوش لها البنات باش ما يجيش لداك المركز ديالكم يجي مره من تعصروا به شي حاجه غتبقى ضروري داك لوغو ديال المروره. من بعد ما استانس البنات هي القشره ديالي اللي حصلت عليها. صافي ضفت له هنايا داك سكر سنيده كيلو كما قلت لكم. عندي انا هنا 2 كيلو ديال الحامض، راني ضفت ليه كيلو ديال السكر سنيده. غندوز نبسبسو بحال هكا مزيان بايديا البنات باش هذاك كما قلت لكم هذاك الريحه ديال الحامض تعطي مزيان في السنيده. غنخليه على جنب وغندوز باش نعصر العصير ديالي ديال الحامض. خديت العصاره كما كتشوفوا راه كلشي بنفس الطريقه اللي درت بها البرتقال حتى هي غندير بها الحامض. صافي لان الحامض راه لقيت فيه بزاف ديال العظيمات، حاولت انني نحيدهم كاملين. انا كنعصر وكنحيد في دوك العظيمات باش داكشي اللي غيبقى ليا في الصفايه هو غادي نخليه مع العصير، يعني هو غادي نحتفظ به. رجعت هنا لداك السكر السنيده اللي مع ديك القشور ديال الحامض. غنضيف ليه هاد العصير ديال البرتقال، عفوا ديال العصير ديال الحامض، وغادي نحرك مزيان البنات وغنخليه كما قلت لكم على جنب. كل شويه غنرجع باش نحركه.
حتى تذوب هذيك السكر سنيده تماما البنات. هنا البنات كما كتشوفوا راني هذاك ها هي السنيده راه سايره كتذوب كما وريتكم. غنبقى بحال هكايا. حولتو انا لهنايا لهاد الاناء عنده الغطا ديالو. غنبقى نحرك كل شويه صافي وغادي نديروه في الثلاجه وغنخليه. ضروري البنات تخليوه 24 ساعه، تخليوه في الثلاجه. بالنسبه للحامض حتى هو بنفس الطريقه البنات. كل شويه غادي نبدا نحركو وغادي نغطيه غنديرهم بجوجهم حتى هما في الثلاجه كما قلت لكم. غنخليه مده 24 ساعه يعني حتى الغد عاد باش غادي نرجع ليهم. هنا الغد ديال البنات كما كتشوفوا. ها هو كيفاش حصلت عليه البنات. كما كتشوفوا راه كيتقيل وكيجي يعني كيجي بحال السيره. هنا خديت الخلاط الكهربائي البنات. لا عندكم هذاك بغا ميكسور يعني تقدروا تستعملوا. انا ما عنديش، انا غندوزو غير في الخلاط الكهربائي صافي. وغادي ندوز باش غادي نطحنو. ومن بعد ما طحنتو غادي ناخذ واحد الصفايه رقيقه البنات، ضروري تكون رقيقه صافي. وغادي نصفي فيها هاد البرتقال. بالنسبه لداك اللي غيبقى ليا تمايا داك القشره ديال البرتقال، غناخذ واحد العلبه وغنحتفظ بها، ما غاديش نرميها صافي. غنعصرها بحال هكا مزيانه البنات كما قلت لكم. غنحتفظ بها يعني عطا الله باش عطا الله الاشياء اللي غادي نحتاجها فيهم بحال هكا الكيك ولا البسبوسه ولا الغريبه صافي. ها هو البنات بعد ما كملتو ها هي هادي راه درتها هنايا في واحد العلبه. وبالنسبه للمركز البرتقال ديالي ها هو البنات وجد صافي. غنديرو في واحد العلبه وغنديرو في المجمد. ماشي بالضروره البنات تفرقوا، انا درتو في علبه وحده راه كما قلت لكم راه ما غاديش يجمد يعني كيبقى يعني يمكن لكم تجبدوا تهزوا منه على خاطركم. بالنسبه للحامض حتى هو نفس الطريقه البنات. حتى هو شديته وطحنته ودرته بحال هكا في الصفايه الرقيقه صافي. غناخد شي حاجه باش غنورك باش نعصر هذوك القشور ديال الحامض مبقاوش شادين ليا هاد المركز صافي. حتى ما غنحتفظ بهم في شي علبه كما قلت لكم يعني بنفس الطريقه يعني كي ديال البرتقال كي ديال الحامض. ها هو المركز ديالي كما كتشوفوا البنات كيجي خاتر كيجي بحال السيرو صافي. حتى هو غنديرو ندوز باش غنديرو في علبه. وديك القشره ديال الحامض حتى هي غنديرها في واحد العلبه وغنحتفظ بها. من بعد ما دازت البنات 24 ساعه درتهم في المجمد. شوفوا كيفاش النتيجه كيفاش يعني كتقدروا تحكموا يعني تاخذوا الكميه اللي بغيتوها البنات. هانتوما راه كيتهز بكل سهوله كيخليش يجمد. وبالنسبه لهاد القشور حتى هما راه درتهم في المجمد فيما غنحتاجهم غادي ناخذ منهم. حتى هما راه بنات راه ما كيتجمدوش مع فيهم السكر ما كيتماسكوش كيبقاو دايرين على بعضياتهم يعني تاخذوا الكميه اللي بغيتو صافي. غنحتفظ بهم كما قلت لكم بحال هكا البسبوسه ولا الكيك ولا الغريبه. هنا غندوز نصايب بعض الانواع ديال العصير اللي نقدروا نصايبوا بهذا المركز ديال الحامض. خديت هنا الكيوي، خديت 2 حبات. غناخذ 2 معالق ديال المركز ديال الحامض وغنضيف ليهم الماء. ما غاديش نضيف السكر حقاش المركز ديجا فيه السكر صافي. وغنطحن العصير ديالي. ها هو العصير ديالي من بعد ما وجد كيفاش كيجي. الصراحه البنات كيجي زوين هاد ديال الكيوي. وبالنسبه للعصير الثاني البنات فيه النعناع وفيه التفاحه. بعض الاوراق ديال النعناع والتفاحه نحيد لها القشره ديالها عاد باش غادي ندوز باش غادي نطحنها. غنديرها في الخلاط الكهربائي وغنضيف لها حتى هي البعض القليل من
مركز ديال الحامض. ها هو العصير ديالي ديال التفاح والنعناع، حتى هو تيجي زوين البنات. بالنسبه للعصير الثالث هو ديال الافوكا. بالنسبه للافوكا هنا انا راه كنديرها في المجمد بحال هكا بالقشره ديالها كما كتشوفوا، يعني كتبقى محافظه على اللون ديالها. صافي ها هي من بعد ما درتها في الخلاط غنضيف لها حتى هي بعد واحد 2 معالق ديال مركز ديال الحامض، ونضيف ليها الماء وندوز باش نعصرها. ها هو العصير ديالي كيفاش كيجي خاسر البنات ديال لافوكا. وهنا ندوز باش غادي ندير بعض العصائر ديال البرتقال. خديت هنايا كما كتشوفوا القليل من الفريز، ضفت لي واحد 2 معالق ديال البرتقال، مركز البرتقال. صافي غنضيف الماء وغنعصر العصير ديالي. هذا هو العصير ديال الفريزه البنات كيفاش كيجي، حتى هو كيجي صراحه زوين. وبالنسبه للعصير ديال الخيزو، خديت هنايا واحد الحبه ديال الجزر، درتها حتى هي في الخلاط وغنضيف ليها القليل من مركز البرتقال. وها هو العصير ديالي ديال خيزو كيفاش كيجي. وهنا غندوز باش غادي نصيب العصير ديال الكاكي كما كتشوفوا. خديت انا نص حبه هنايا، انا الكاكي حتى هو كان عندي في المجمد البنات. حتى هو غنضيف ليه واحد المعلقه ديال مركز البرتقال، ونضيف الماء ونعصر العصير ديالي. كان هو هذا العصير ديال الكاكي كيفاش كيجي البنات، كيجي حتى هو خاسر البنات. وهنا غندير عصير ديال الباربه. خديت شويه ديال الباربه مسلوقه البنات، ضفت لها شويه ديال مركز البرتقال، وغنضيف الماء صافي وغادي نطحن العصير ديالي. كان هذا هو العصير ديال الباربه البنات كيفاش كيجي، حتى هو راه كيجي زوين، بخصوص راه مزيان الناس اللي عندهم فقر الدم، وبحال هكا الوليدات اللي ما كيبغيوش الباربه. هادو هما الانواع اللي خدمت معكم البنات ديال العصائر كما كتشوفوا كيجيو كلهم زوينين. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم. ولا عجبكم لا فيديو ديال اليوم البنات ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، واللي ما مشاركش في القناه يشارك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا.